السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دائما سعيد الخليع، مدينة طنجة، والمراقبة المستمرة داخل الوطن وخارج الوطن. إذا تحية الإخوان ديالنا اللي هما خارج الوطن، والتحية ديالنا الإخوان ديالنا اللي هما داخل الوطن. اللي هما خارج الوطن كيجيبوا لنا العملة الصعبة، واللي هما داخل الوطن كيهربوا لنا العملة الصعبة. ونساو بلي ان الفلوس اللي كيطلعوا من المغرب كينزلوا في المشاريع ديال فرنسا، وهذوك اللي هما خدامين في فرنسا وبنوكا ديال فرنسا، حتى تما عندنا المغاربة خدامين موظفين، عندنا المغاربة موظفين في البنك ديال فرنسا، في الاستثمارات ديال فرنسا. يعني الخبر ديال المسؤولين ديالنا اللي كيهربوا الفلوس من المغرب يديوهم اوروبا خصوصا فرنسا، راه ما تنساوش بلي ان ديك الفلوس اللي كتنزلوا هذوك اللي كيقيدوا خدامين حتى هما في البنكه ديال فرنسا، والاخبار في الراس. اذا في الصيف كنقولوا اهلا وسهلا بعمالنا بالخارج، وفرنسا كتقول اهلا وسهلا بالفلوس ديال المغرب. رسالة واضحة. اذا ديك الناس اللي كتهرب الفلوس ان شاء الله غادي تفضحوا بسبب ديك المغاربة اللي خدامين في البنكه او اللي خدامين في المشاريع اللي كيتعملوا ديال بعض المسؤولين المغاربة اللي كيهربوا الفلوس من المغرب. شي كيطلع شي كيهبط. رجعنا كنلعبوا التنس حنايا هنايا، رجعنا كنلعبوا التنس. شي كيهبط الفلوس من فرنسا للمغرب، وشي كيطلع الفلوس من المغرب لفرنسا. الرسالة واضحة، والحساب والعقاب غادي يكون في راس العام. تحية للجميع، ومعكم دائما سعيد الخليع، المراقبة المستمرة داخل الوطن وخارج الوطن. سلام الله عليكم.